هذا الفيديو موجه حصرا الى جيل الطيبين ايام زمان، ايام بداية دخول التكنولوجيا الحديثة لبيوتنا. تتذكرون اول ما نزلت السيجا شنو افضل واحلى لعبه لعبتها بالسيجا او الاتاري؟ اعتقد احلى لعبه بالاتاري كانت ماريو، وبعدها نزل البلاي ستيشن 1 وبلشت العركات بين الاصحاب من ذاك الوقت من وراء الفوز والخسارة. هسه تقولون okay شنو الربط؟ دفوت بالموضوع، اصبر لي شوية. تتذكرون لما لا كذي خلينا ندخل بالموضوع. فهاي الحقبة او الزمن اغلبنا يحن الها ويتمنى لو يرجع لذاك الوقت ويجرب الالعاب اللي كان يلعبها، سواء بلاي ستيشن او سيجا او الاتاري. صحيح احنا بثورة تكنولوجية، بس دائما البشر يحن للاصل. بس شنو رايكم اذا نرجع بالزمن من خلال موقع retro game؟ شلون يعني؟ جبت لكم موقع بكل الالعاب اللي كنا نلعبها بهذول الاجهزة، سيارات حربيه، تكن، ماريو، سونيك، حرب شوارع، وكل الالعاب. كل اللي عليك تدخل للموقع وتختار الجهاز اللي تريده، مثل بلاي 1 او السيجا، وبعدها بالبحث تكتب اسم اللعبة وتدخل تلعب بكل سهولة. سووا مشاركة ويا صديقك اللي يحب الالعاب القديمة، ولا تنسى تتابعني حتى تعرف اكثر عن التكنولوجيا اللي تفيدك بحياتك اليومية. كان وياكم محمد من قناة مونتوغرافي، نشوفكم فيديوهات جاية. في امان الله.